حبيبتي، اليوم غادي نشارك معكم وصفة سهلة اللي هي لي بان اي لي كرواسون او شوكولا. خليكم معايا هانتوما مع المراحل كاملين. الوغ مي شيري، كنحتاجو للعجين واحد 500 غرام ديال لافارين، كنحتاجو نص كاس ديال الحليب، واحد معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، كنخلطوها مع شويه ديال الماء ومعلقه ديال الطحين وتنخليوها تخمر. كنزيدو واحد 2 معالق ديال سنيده كبار، نص معلقه صغيره ديال الملحه، كنزيدو واحد سكر فاني، واحد لوفور شيميك ديال الحلوه، كنحتاجو زبده مارغرين وحده ديال 250 غرام. باش كنورقوا العجين كنحتاجو شويه ديال لافارين وتنحتاجو الشوكولا باش تنعمروهم لداخل. وبوغ لا ديكوراسيون في الاخر تنديروا واحد البيضه كنميلونجيوها مع واحد معلقه صغيره ديال نيسكافي. راح نبداو العجين وتشوفوا معنا الطريقه. الوغ اون فا كومونسي بار لي 500 غرام دو فارين ديالنا اللي ديجا غربلناهم في الاول. كنزيدو عليهم نص كاس ديال الحليب، كنزيدو عليهم نص معلقه اللي قلنا صغيره ديال الملحه، كنزيدو 2 معالق كبار ديال السنيده، كنزيدو الحليب اللي درنا كنزيدو عفوا الماء اللي درنا فيه معلقه ديال الطحين ومعلقه كبيره ديال خميره الخبز، كنزيدو واحد ساشي دو لوفور شيميك، كنزيدو سكر فاني ديالنا، وكنزيدو لو 1 تير ديال الزبده ديالنا، ولي 2 تير كنخليوهم حتى كنورقوها باش تنعمروها بالزبده. دونك غناخدو لو 1 تير ديال الزبده، نحاولوا نقطعوها مورسو صغيورين، ونبداو نخدموا العجين ديالنا ومن عاد نزيدو الماء شويه بشويه. كنحاولوا ندخلوا ديك الزبده الماكسيموم في الطحين حتى كنعجنوها مزيان. عاد كنبداو نزيدو الماء ديالنا. من بعد ما خلطنا العجين ديالنا غنبداو نزيدو الماء شويه بشويه، ما خاصش العجينه تجينا ثقيله وما خاصهاش تجينا خفيفه بزاف. انا غنكمل العجين ونوريكم الشكل النهائي ديالو كيف تيطلع. على واحد الشكل نهائي بحال هكذا، ما كتكونش العجينه ثقيله وما كتكونش العجينه خفيفه. دونك كنفرشوا لها شويه ديال الفورس طحين باش ما تلصقش لينا. كنشدو العجين كنقسموه اون دو، كنديرو 2 بول. كناخدو بابي سولوفان كنديروه في لا دوزيام بول على ما تنخدمو الاولى باش ما تبردش لينا الثانيه. كنخليوها ترتاح. دونك تنشدو لابول ديالنا وتنبداو ندلكوها. حنا تندلكو وحنا تنزيدو الطحين، تنورقو بالطحين.
انا غنكمل هاد الكليك ونوريكم ليطاب سويفونت. خليكم معايا. من بعد ما دلكنا لا بروميير بات ديالنا كناخدو الزبده ديالنا اللي كنا خدينا منها لو ان تيير، كنقسمو لو ريست اون دو، كنقطعوهم دي بيتي مورسو اللي كنديروهم فوق لا بات. كنديروهم بحال هاد الشكل، كنحاولوا ندخلوهم في لا بات. واخا ما تدخلوهمش مزيان ماشي مشكل، حيت غنعاودو ندلكوهم. كنكملو بحال هكا حتى كنساليو هاد لاباط كلها اللي عندنا. نزيد دي بيتي مورسو هنايا، كنعاودو ناخدو لاباط ديالنا كنتنيوها على هاد الشكل، كنعاودو نهزو الجهه الاخرى وكنتنيوها على هاد الشكل. كنحاولو نتنيوها عاوتاني هكذا، ونتنيوها بحال هكذا ونخليوها ترتاح. نحطوها ترتاح لو طون على ما نخدمو لاباط الثانيه. هانتوما معايا. من بعد ما ايطالينا لا دوزيام بات غنعاودو نديرو لا ميم ميثود بالباقي ديال الزبده اللي عندنا ونعاود نوريكم. من بعد ما دلكنا لاباط الاولى اللي ابليكينا فيها الزبده وخليناها ترتاح، عاودنا دلكناها ودابا غنعاودو ناخدو دي بيتي مورسو ديال الزبده غير قلال، ما نكثروش بزاف باش ما تجيش لاكو مجهد. غنعاودو نتنيوها هكا، غنعاودو نتنيوها بحال هكذا. نزيدو هنايا دي بيتي مورسو غير في الوسط، في الوسط ديال العجينه، باسكو غادي نتنيو عليها الجهات بجوج. كنزيدو هنا شويه وكنسدوها، تنعاودو نزيدو هنا شويه. كنعاودو نسدوها، نعاودو نخليوها ترتاح ونجيبو لا دوزيام بات ونخدمو. من بعد ما خدمنا لا دوزيام بات غنحطوها ترتاح وغنجيبو الاولى خليناها ارتاحت شويه، كنفرشوا لها الطحين وغنحاولوا ندلكوها حتى تدخل لها الزبده مزيان، وعاد نبداو في التصواب ديال لي بتي بان ديالنا. انا غادي نوريكم لا ميثود. غنبقاو بحال هكا حتى نساليو لاباط في التوراق، وديك الساعه نوريكم كيفاش كنقطعوا لي بتي. من بعد ما دلكنا لاباط ديالنا كناخذوا لا غوليت ديال البيتزا، تنحاولوا نقطعوا هاد الجنيبات اللي معوجين، تنخليوهم حتى كنجمعوهم مع العجينه الاخرى.
ودابا غادي نبداو العمليه ديالنا. كنقطعوهم على هذا القياس، كنحيدو هاد الجنيبات وكنمشيو في هذا القياس باش ما يجيوناش كبار وما يجيوناش صغار. نبداو نصايبو الاولى. كناخدو ان مورسو د شوكولا، كنحاولو نلويوها، كنجيبو هاد لو مورسو ديال تحت هذا الراس وكنجبدوه هنايا، كنحاولو نلصقوه، كنديرو جوج صبيعات هكا، تنحاولو ندوروها باش تعطينا هاد الشكل. نحاولو ندورو لها جنيباتها مزيان. تنجيبو الطبسيط ديالنا ديال الفران، كنكونو دايرين ليه بابي كويسون، كنبداو نستفوهم. هانتوما خليكم معايا انا نكمل الكلمات، نكمل هاد الشكل ونوريكم. مشاري هذا هو الشكل النهائي اللي تنحصلوا عليه ديال هاد البتيفان. هذا هو الشكل النهائي. دونك دابا غادي نحطوه يخمر ابوبري واحد الساعه المكانه، كنغطيوه وتنخليوه يخمر واحد الساعه المكانه على ما كنيطاليو لاباط الثانيه، وغنوريكم الشكل الثاني اللي غادي نصايب. من بعد ما ايطالينا لا دوزيام باط ديالنا، كنحاولوا ما نرققوهاش بزاف وما نخليوهاش غليظه بزاف. دونك دابا غادي نقطعوها على شكل اخر، تنحيدو بطبيعه الحال هاد الجنيبات حتى كنعاودو نخدموهم. نديرو هكا طريفات طوال، نحاولو نديروهم رقيقين شويه، ميكونوش غلاظ، يكونوا شويه رقاق. كناخدو لو مورسو د شوكولا ديالنا، تنحطوه في الوسط، تنغطيوه هكا، تنعاودو ندوروها وتنقطعوها. كنعاودو نديرو نفس العمليه. وكنكملو بحال هكا حتى كنساليو جميع العجينه اللي عندنا. البنات هذا هو الشكل الثاني اللي صوبنا، تيجيو هكذا، تيجيو زوينين خفاف رقيقين. كنخليوهم يخمروا حتى هما شويه، غادي نغطيهم باش يخمروا بحال الطبسيل الاول، ونوجد الصفر ديال البيض نخلطو مع نيسكافي حتى يتقلي فيه مزيان. عاد نجيب الطبسيل الاول ونبداو نوجدوه. كناخذوا البيضه ديالنا كنفقسوها بحال هكذا، كناخذوا واحد معلقه ديال نيسكافي، نزيدو شويه، تنقربوها مزيان بلا فوقشي. هذا هو الخليط اللي حسنا عليه، كنخليوه حتى كتطلق نيسكافي مزيان تيولي ماغون. عاد كنجيبو الطبسيل ديالنا الاول اللي خمر وكنبداو ندهنوه، كنشعلوا الفران كنخليوه يسخن، وعلى ما تندهنوا الطبسيل ديالنا وتندخلوه. من بعد ما كيرجع لنا هذا البيض ماغون كناخذوه تنبداو ندهنوهم وحده بوحده حتى كيخمروا. كنجيبوه تنبداو ندهنوهم، كل ما دهناهم مزيان كل ما كياخذوا لا كولور في الفران. انا نكملهم بالتينه البنات ونعاود نرجع لكم.
البنات لي بتي بان كيجي الشكل ديالهم هكذا من بعد ما كندهنوهم بالبيض. انا شعلت هذا الفران، تيعجبني هذا الفران ديال الخبز، تيعجبني نخدم به. شعلت الفوق والتحت على درجة 150. وغادي نهز دابا الطبسيل وغندخلو ونخليهم يطيبوا. هانتوما البنات حنا غنحلوهم نطلو عليهم نشوفوهم كيف ولاو. كيزيدوا يخمروا في الفران، هما يطيبوا نوريكم الشكل النهائي. البنات من بعد ما خرجنا لي بتي بان ديالنا كيجيو على هذا الشكل. كنطيبوهم شويه من التحت، ملي كيبانوا لنا كنقلبوهم كيبانوا لنا التحت ديالهم ولا بحال هكذا. كنطفيو الفران لتحت وكنخليوه غير الفوق، والفران قلنا كنشعلوه في الاول الفوق والتحت على 150 دوغري. هذا هو الشكل النهائي اللي تيعطينا. دابا على ما دهنت الطبسيل الثاني غادي نخشيه في الفران ونعاود نوريكم الشكل النهائي ديالو. ورجعنا البنات من بعد ما طيبنا لي بتي بان الاخرين اللي بقاو لينا. هذا هو الشكل النهائي اللي تنحصلوا عليه. بالنسبه للحجم كل واحد كيدير الحجم اللي بغا، تقدر ديرهم كبار كيف تقدر ديرهم صغار. حنايا على قبل الفطور في رمضان وهذا مع الواحد ما تيقدرش يتقل، اذا كلا واحد وحيده صغيره بحال هادي ولا جوج بركه. والبنات كنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو ديال هذا النهار، وانا معكم ان شاء الله في دي فيديو اخرين. ميرسي بوكو. كنتمنى حبيباتي لو وصل اليوم من الاعجاب، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى.